السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ اش اخباركم صحباتي الزوينات المهمات الغاليات؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير، وليداتكم بخير، والديكم بخير، اللي عزيز عليكم يا ربي ما خصكم حتى شي خير، تكونوا ناشطين وماشطين كيف العادة، احوالكم طيبة وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. بديتو معكم البنات من العشية، هذا روتين مسائي غادي نشارك معكم بكل طاقة ايجابية كيف دائما عودتكم، تحفيزي حماسي ديال اختي ديال هاد الشتيوه وديال هاد البرد. ان شاء الله غيعجبكم من الفيديوهات اللي كيحمسوكم وانا متاكدة كيعجبوكم. نبداو كيف العادة بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه الاجمعين. بديت اختي معكم من هذا السريجم. شوفوا تبارك الله الشتيوه طايحة عندنا هنايا اليوم، تبارك الله الشتا خيط من السما ما حبساش تبارك الله. وانا بنات راني من المحبين ديال فصل الشتاء، كنحمق على هذا الجو هذا. قولوا لي واش نتوما بحالي ولا غير انا؟ الصراحة انا كنفضل هكا هذا الجو، يعني كنفضل انا الشتاء على الصيف. اختي الشتا والبرد عنده الدواء، كنتغطاو كنلبسو الحوايج، كنلويو في راسنا في الملايات، نديرو الدرور، نسخنو كندفاو. ما اختي الصيف لا اله الا الله وصافي، اللي درتي ما كيبان، تدوشي ما كيبان، تبدلي الحوايج ما تيبان، تلقي الرياحه تلقي الكليمه، اختي لا اله الا الله وصافي. ما اختي بعدا البرد عنده الدواء. صافي اختي هنايا من بعد ما تغدينا بداك الشيء اللي قسم الله، قلت نبدا معكم الروتين مسائي. ديما كنبدا معكم الروتين من الصباح، اليوم قلت اختي نبدا معكم من العشية، كنوع لكم. غادي ندخل نضربها بواحد التدويشه. صافي شاركت معكم البيجامه ديالي اللي غادي نلبس، العطر ديالي اللي كندير، داك stick ديال نيفيا، زويونه الصراحة البنات، ما كيخطانيش، هو اللي كندير ديما. صافي بنات هنا جيت نشارك معكم هاد البيجامه ديال اللي خديت زوينة البنات، عرفتي الثوب ديالها غزال رطيطب وكتلبس طويلة، خصوصا انا دابا كنصور معكم كنبغي شي حاجة كنلبسها طويلة باش كناخذ راحتي في التصوير، راكم عارفين. وعرفتي البنات الثوب ديالها رطب، ديك المبره رطيطبه سخونة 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 ديال هاد الجو هذا النيت. صافي ونيت صلاح لي دابا انا هكا التصوير كنبغي شي حاجة تكون مستورة. صافي البنات من بعد ما دوشت اختي ساليت، صافي جيت هنا نبدا معكم نهضر به هذا اللي كنت خديت من التقضيه اللي شاركت معكم في الفيديو اللي قبل. كيف قلت لكم انا الربيع بنات راني ما كنخليهش في الميكا باش ما كيخسرش ليا، كنقادو هكا، كنحيد ديك العروشه اللي خايبين وكنخلي اللي مزيانين، كنقادو وكنديرو في البانيو، كنخليه يرقد مزيان في الماء باش كيطلق داك التراب. كنولي نشلو المرة الاولى المرة الثانية حتى كيبدا داك الماء ديالو كيهبط نقي صافي، ما فيه حتى شي تراب، ما فيه حتى شي نقطة ديال التراب. راكم عارفين البنات الربيع تيكون هاز التراب والغبره. صافي عاد كنخليه هكا في شبيكه كينشف كيقطر مزيان وكنقردو، كنديرو البنات في الطويصه في الفريكو، وكيجيني ساهل فوق ما كنبغي هكا يعني نجبد نطيب كنلقاه واجد بلا عاد ما نجبد الربيع عاد غسل عاد كرد. ايوا صافي البنات هنايا جيت ندير معكم هكا حديث ومغزل، انا في نفس الوقت كنصوب الربيع وانا في نفس الوقت كنتعاود معكم. ايوا قولوا لي البنات نتوما كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ احوالكم كي دايرة؟ كنتمنى اختي فيديوهات ديالي اللي كنشارك معكم يكونوا كيعجبوكم، يكونوا هكا كيحفزوكم، ويديروا اختي يكونوا اختي كيديروا فيكم هكا شوية ديال النفس وتنوضوا هكا ويحمسوكم ويعطيكم هكا تحفيز وتنوضوا اختي نتوما لشغيلكم، ما تعكزوش. راكم عارفين دابا هاد البرد هذا كيجيب واحد الموت ديال العكز وصافي ما تيقولنا عقلنا نديرو حتى شي حاجة، نشدو غير الملايه ونبقاو مجبدين مكسلين. انا بعدا اختي والله الا لا كنعكس شي بعض المرات كيقول لي عقلي ما ندير حتى حاجة، خصوصا في هذا البرد هذا وهذا الغيام وهذا الجو. ولكن لا البنات راه ديك الجلسة ديال الستاري والنعاس والملايه كيجي غير كيمرض وكيجيب لنا الاكتئاب وصافي. اللهم نوضو نتحركوا هكا، واخا ما كنخرجوا ما كنمشيو فين ما كنجيو فين، ولكن نتحركوا غير في الدار هكا، نخلقوا جو زوين، نقضيو شغالنا، نديروا هكا شي شهيوه لوليداتنا، ما نبقاوش غير جالسين هكا نعمروا وقتنا. راكم عارفين اختي كنتمنى فيديوز ديالي يكونوا كيعجبوكم يكونوا كيحفزوكم، ودائما كنبغي نعطيكم هكا طاقة ايجابية، ما معناش اختي الطاقة السلبية. وانا البنات متاكدة كيعجبوكم بحال هاد الروتينات كيف ما انا كيعجبوني. حتى انا شي بعض المرات هكا كنكون جالسة ما كاين ما يدار، كنتفرج هكا في قنوات ديال بعض الاخوات يكونوا محترمين زوينين هكا روتينات تحفيزيين كيعجبوني. والله الا كنكون عكزانه ما فيا اللي يدير شي حاجة وكنتفرج فيهم، كنوض اختي كينوضوا فيا الهوايش، وكنوض اختي كنقضي شغلي، وكنوض انا ندير بحالهم، ونوض هكا زعما زوينين كيعطيونا هكا تحفيز، يعني ما يبقاش فينا ديك الخمول والكسل. كيجيك انت داك الشغف انك ديري بحالهم، تنوضي انت تنقي دارك، ديري بحال ديك الشهيوه، ديري بحال ديك الوصفه، فهمتوا؟ ايوا البنات، انا متاكدة نتوما كيعجبوكم بحال هاد الروتينات. حنا اختي العيالات راه فينا vice واحد، كلنا بحال بحال كنتشابهوا. ايوا اختي هادشي اللي عطا الله، ما عندنا ما نديرو. هاد الجو اختي اليوم غندير لهم ان شاء الله واحد الطاوه ديال الحريره للعشاء ان شاء الله. راني بنت الحريره، راني كنت فايت لي وشاركت معكم ماشي مرة ماشي جوج. ان شاء الله اليوم ما غاديش نشارك معكم الطريقه، غير غنبارطاجيها معكم في التالي وصافي، حيت يعني déjà شاركتها معكم بزاف المرات. ولا بغيتو نحط لكم الطريقة خليوها لي في التعليق، المرة الجاية ان شاء الله فاش نديرها نشارك معكم المقادير وطريقتي كندير لها. ايوا صافي اختي، الا كنتي وصلتي حتى لهنايا كنبغي نفكرك هكا ما تنسينيش واحد ال like هكا وشي تعليق زوين. واخا اختي ما فيك اللي يكتب، غير خلي اختي شي قليب اولا شي like هكا ولا شي وريده ولا شي قليب اللي بغات خاطرك. وهكا اختي ما تنسينيش واحد ال like البنات، الى اللايكات ديالكم كيزيدوا يشجعوني هكا وكيحفزوني. كما انا كنشارك معكم هكا يومياتي وكنحفزكم، حتى نتوما اختي شجعوني وحفزوني باللايكات ديالكم وبالتعاليق، ما فيها باس هكا باش انا ملي كنشوف هكا يعني التفاعل ديالكم في الفيديوهات كنتحفز وكنوض كنصور لكم وانا فرحانة وانا يعني ناشطه. ملي كنشوف التفاعل ديالكم البنات والله الا كتفرحوني بزاف في الفيديوهات. الله يسهل عليكم، الله يخلي لكم ما عزيز عليكم يا ربي، ويرزقكم ربي بداكشي اللي كتمناو في حياتكم، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم يا ربي. اختي دس غادي نشارك معكم واحد المادلينات غنديروا لهم ان شاء الله اليوم. صافي البنات، كندير جوج بيضات، المقادير ساهله بحال طريقه الكيكه العاديه. جوج بيضات، كاس ديال السكر، sachet ديال ال vanille، وكنخلط مزيان مزيان هكا غير بالطراب اليدوي. صافي، بالنسبة للزيت ما كنكثرش باش ما كيجيونيش مزيتين، كندير غير ربع كاس الزيت. وهنايا البنات صافي غادي نتوما غادي نزيد داك الكاس ديال التشين اللي عصرات لي بنتي. صافي المقادير ساهله وبسيطه. صافي دابا غادي نزيد الدقيق، كندير الكاس الاول والكاس الثاني غادي نخليها هكا في جنيب، يعني كنبقى نضيف هكا شوية بشويش وانا كنخلط. بالنسبة للخليط ما خصوش يكون خفيف، خصو يكون ثقيل واحد شويه. صافي دابا زدت الكاس الثاني، غادي نزيد جوج خمارات. لاحظتوا البنات انا ما كنغربلش، كندير كلشي يعني بلا ما نغربل، غير كنخلط مزيان، يعني كنعطي الخاطر في التحرك باش هكا كيتخلط ليا مزيان، ما كيبقاوش ديك الحبيبات ديال الطحين. صافي دابا غادي نزيد نص كاس، في المجموع احتاجيت جوج كيسان ونص. صافي نتوما بغيتو ديروهم بالشكلاط ممكن، انا غادي نديرهم غير هكا عاديا. صافي اختي، في هذه المرحلة الفران راه شاعل كيسخن، ضروري خص الفران يكون سخون من قبل. وغادي نعطيكم واحد السر باش كيجيو منتفخين بحال ديال الزنقة هاد المادلينات هادو، ما كيجيوش هابطين. من بعد ما كتخلطوا تساليو كتغطيو داك الاناء ديالكم هكا بواحد البلاستيكه ولا السلوفان وكتدخلوها اختي المجمد، كتدخلوه المجمد، كتخليوه تقريبا واحد 2 ديال الدقائق بيد ما هكا ما توجدوا ال moule، تفرشوا ديك الكويغطات هكا، يعني دوروا غير واحد شويش تقريبا 2 دقائق. صافي كتخرجوا ديك الخليط ديالكم هكا. البنات هذا هو السر باش كيجيو منتفخين بحال ديال المحلبات. صافي هنايا من بعد ما داز 2 دقائق وجدت داك ال moule، فرشت الكويغطات، ودابا غادي نبدا نعمر. بالنسبة للبنات للتعمار ما تعمروهمش حتى الفم، يعني هكا غير النص حيت راه كينتفخوا. نتوما الا بغيتو هكا دردو عليهم من الفوق اللوز effilé اولا ديك حبيبات ديال الشكلاط اللي كنديرو في الكوكيز، يعني اللي بغيتو تزيين تيبقى اختياري. انا غادي نخليهم هكا حتى للتالي عاد غادي ندهنهم بال confiture والكوك. صافي اختي، والفران كيف قلت لكم راه شاعل كيسخن. غادي نبقى هكا بنات حتى غادي نعمر باش ما نطولش عليكم البنات الفيديو. صافي وهنايا من بعد ما عمرت، صافي دابا غادي ندخلهم للفران ديالي يطيبوا، وراه مازال لي الخليط البنات. فاش غنكمل هاد الكمية يعني فاش غطيب غنولي نعاود عاوتاني واحد اخرين. صافي هنايا بيد ما المادلينات ديالي كيطيبوا، قلت اختي نستغل الوقت ما نبقاش غير جالسة مربعه يدي، ودزت نقرد داك الربيع اللي صفيت معكم في الصباح. صافي من بعد ما نشف ليا قطر مزيان، خليته في الشبيكه حتى قطر، وهنايا اختي دزت غادي نقردو هكا اختي وغنديرو في الطويسه ونحتفظ به في الفريغو باش منين نبغيه نلقاه واجد، كتجيني القضية ساهله اختي. واختي بغيت نشارك معكم واحد الطبيعة فيا انا البنات، راه ما كنحملش، راه عدويا عدويا البنات هو نقرد الربيع. غادي تضحكوا عليا تقولي علاش اختي راه في ال hachoir ما كتقرديش بيديك؟ واخا هكاك اختي ما عدويا هو التقراد ديال الربيع، ما عرفتش سبحان الله هكاك وصافي. واخا زعما هاد الالات هادو سهلوا علينا البنات بزاف ديال الحوايج، ما بقاش ديك الطريقة التقليدية شحال هادي كنقردوا بيدينا، ولكن اختي راه قلت اليوم ما نقردش الربيع. انا عرفتي شي بعض المرات والله الا كنعكز عليه، كنقول صافي خليه في الميكا، صافي ما فيا عاد اللي غسل عاد اللي نشف عاد اللي قرب. وشي بعض المرات تينوض فيا هكا الحماس، كنوض اختي كيبقى فيا داك الربيع في الميكا كيضيع، كنوض كنقردو وما نخليش اختي يضيع، صافي كندير فيا النفس. وتتقولوا لي اختي واش انتيا بحالي ولا غير انا؟ ايوا اختي هادشي اللي عطا الله، ما عندنا ما نديرو. ما عرفتش هكا كيجيني غير فيه شوية ديال التماره والروينه وصافي. شي حنا العيالات البنات راه كل وحده فينا عندها شي حاجة ما كتحملش ديرها في الكوزينة. كاين اللي ما كتحملش تعجن، كاين اللي ما كتحملش تقرد الربيع، كاين اللي ما كتحملش تحك مطيشه. راه اختي ما تقولي ليش، راه كل وحده فينا فيها شي حاجة اللي ما كتحملش ديرها في الكوزينة ولا في الدار ديالها. انا اختي انا عاودت لكم شنو فيا اللي ما كنبغيش، ما كنحملش اختي نقرد الربيع. هذا الشيء اختي هو اللي فيا، هاد الشيء اختي، هذه هي اختي الحاجة الوحيدة اللي ما كنحملش انا نديرها في الكوزينة، هي تقرد الربيع. ايوا ماشي مشكل، بالسيف عليا اختي نوض نقردو باش ما يضيعليش، هكا تيبقى فيا يضيع وزوين البنات، طري فيه واحد الريحة غزاله وكيبقى فيا كيخماج في الميكا. صافي كنوض اختي نقردو باش يعني هكا يعني فيك التماره فيك اللهم نحيدو عليا. وصافي البنات هنا من بعد ما ساليت ها هو داك الربيع صافي كملتو درتو في الطويصه ديالو. غادي نمسح هاد الاله هادي وغادي نجمع هاد ال potager. ال madeleines ديالي راهم طابو، خرجتهم من الفران ودرت داكشي اللي كانت بقى لي قبيلة وليت عاودت في المجموع. راه جاوني شي 12 لواله، وديك الكمية اللي كانت بقات لي وليت عاوتاني خرجوا لي 6، هي في المجموع 18 حبه. صافي البنات هما من بعد ما طابو دابا غادي ندوز ندهنهم بشوية ديال ال confiture ونرش عليهم شوية ديال الكوك. نتوما بغيتو تخليهم غير هكا خليوهم، اولا ترشوا عليهم فاك الكوك شكلاط vermicelle اولا يعني اللي بغيتو، اولا تخليهم هكا. صافي دابا انا غادي نجرب هاد الوحيدة هادي نشوف كي غادي تجي هكا، باش الا جات زوينة نكمل. هانتوما شوف كي جات. صافي غادي نكمل دابا بهاد الطريقة هادي. راكم عارفين الوليدات كيبغيو هادشي، هاد الزواق وهاد هكا نوعوا لهم كل مرة نديروا لهم هكا، مرة بالكوك مرة بالشكلاط. صافي دابا غادي نبقى هكا كندهن بال confiture اولا بالعسل اللي كان، وغادي نرش عليهم كاملين الكوك. صافي البنات الحيرة ديالي كيف قلت لكم راها رديتها قبايله. صافي دابا راه بقى لي غير ندورها. ما بغيتش نشارك معكم حيت فايت لي شاركت معكم بزاف ديال المرات باش ما نطولش عليكم الفيديو. صافي بنات ال madeleines ديالي من بعد ما كملتهم زوقتهم هكا بالكوك، كيجي الشكل ديالهم زويون. دابا غادي نخليهم هكا غير يدفاو. صافي وغادي نديرهم هكا في طويصه باش نحتفظ فيهم ونخليهم في البلاكار، يعني هكا في الفطور اولا هكا في المدرسة ملي يكونوا غاديين نعطيهم وحيده ولا جوج، كينفعوا هكا بنات الصراحة. هاد المادلينات حسن من بيمويات ديال الزنقة. وانا مرة كندير لهم هكا مرة كندير لهم بالشكلاط، كل مرة وشنو كندير لهم. صافي الحياة ديالي من بعد ما طابت جات الوقيته ديال العشاء. صافي غادي نحط لهم دابا يتعشاو، نمر لهم الزليفات مع الطبيصل ديال التمر وخبيز. اللهم اديم نعمه يا رب حفظها من الزوال. هانتوما الحياة ديال البنات كتجي غزاله، كتجي زوينة وكتجي حمراء. الا بغيتو نشارك معكم الطريقة ديالي خليوها لي في التعاليق ان شاء الله، في المرة الجاية نبغي نديرها نشارك معكم الطريقة. واخا الا قلبتوا في قناة راه تلقاو بزاف ديال الفيديوهات شاركت معكم طريقتي. وبهكا اخواتي كنكون وصلت معكم نهاية la vidéo. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وكنتمنى اختي الروتين ديالي يكون عجبك. وملتقانا ان شاء الله فيديو جديد وروتين جديد. ما تنساينيش اختي من التعاليق ومن les likes. شكرا بزاف على حسن المتابعة. تصبحوا على خير وبسلام عليكم.